السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ ان شاء الله نكونوا كويسين وبخير دايما، يا رب بأحسن حال. هنتكلم النهارده كده عن محاضرة خفيفة كده. دراج يوزد فور تريتمنت اوف كوف، الأدوية اللي بتستخدم في علاج الكحة وكده. أول حاجة بس مننساش زمايلنا، ربنا يرحمهم يا رب ويغفر لهم ويسكنهم فسيح جنته يا رب، اللهم آمين. ثاني بقى نتكلم عندنا بقى هنتكلم عن شوية حاجات كده، الأوبجكت اللي هنتكلم عنها. دراج يوزد، هنتكلم عن الأدوية اللي بتستخدم في التريتمنت بتاع الكف حسب الميكانيزم بتاع الأكشن بتاعها. وهما بيكون عندنا 3 جروبات من الأدوية: الإكسبكترانس والأنتيتصف والمايكوليتكس. الإكسبكترانس ديت اللي هي الطارد البلغم، لما يعني مثلا أكيد بنسمعها كتير، اللي هي الطارد البلغم. أنتيتصف اللي هي حاجة مضاد للسعال. مايكوليتكس دي يعني بتدوب البلغم، فديت مذيبات البلغم بتدوبه الأول. تالت حاجة select proper drug according to the type of the cough، يعني بنختار الدواء المناسب حسب نوع الكحة. نوع الكحة اللي هو لما ناشفة أو معاه إفرازات أو معاه بلغم، تمام. وليست the mechanism of action uses and side effect of different drugs. هناخد الميكانيزم بتاع الأكشن بتاع كل دواء والسايد افكت بتاعه، تمام. أول حاجة عندنا هنا الكف. هنبص بس هنا في السلايد دي الأول. هي الكف عموما بتحصل ليه؟ عندنا في الرئة هنا بيكون فينا ريسبتورز، تمام. فالريسبتور دي بيحصل لها ستيميوليشن بقى، سواء بمادة بقى irritant مثلا بتسبب مثلا يعني ايه، بتخلي الريسبتور يحصل له ستيميوليشن، سواء بقى بأي مادة بقى، فورين بادي أو أي حاجة، أو أي مادة دخلت مثلا وأنت بتتنفس. ممكن تكون المادة دي جاية مثلا عن طريق الانهاليشن، عن طريق النوز، أو مثلا جاية من الاستومك، او مثلا جاي من عند الاذن، مثلا لو كان عنده اوتيتس ميديا او مثلا او حاجه، ممكن تكون ديت بتخلي فيه خف، او ممكن يكون سبب جاي من الهارت او الكارديو يعني، تمام. عندنا هنا بقى كام نوع من الحاجات اللي هي بتشتغل ازاي. بيجي هنا ماده مثلا irritant، فبتيجي هنا على الريسبتورز، هنا اسمها بريفرال ريسبتور، فيروح جاي مدي ستيميوليشن على الفيجاس نيرف. فالفيجاس نيرف هيطلعه هنا في الكاف سنتر ده اللي هو موجود هنا في المظله، تمام. فالكاف سنتر هيستجيب وهينزل هنا وهيدي ريفلكس اللي هو الكاف، تمام. يعني كده بيجي لنا الاول ستيميوليشن على البريفرال ريسبتورز، فبتستجيب على الفيجاس نيرف، وبعدين بيدينا اللي هو الكاف، تمام. عندنا بقى هنا بيقول ايه: الكاف is a sudden often repetitively occurring reflex، يعني بيجي مرة واحدة وبيتكرر كتير، يعني الكحة بتفضل موجودة تاني، تمام. which helps to clear large present message from secretion irritant foreign body microbes، يعني بيكون سببها، يعني بيحاول ينظف الاير واي من المواد دي، سواء مثلا هي سكريشن، او يعني مثلا ممكن ميوكس بقى او سبيوتم وكده، او ماده irritant او افورجن بادي مثلا، او ميكروبس مثلا بكتيريا او حاجه. الكاف بقى 3 phases: inhalation، لما اول حاجه بتاخد نفس، فالنفس ده بيروح جاي نازل واخد معاه بقى اللي هو الايه، الميكروب او الفورجن بادي او الماده الاريتان دي، فبيحصل ستيميوليشن، فبينزل بقى الكاف ريفلكس، فيحصل فرصه اكسهاليشن، يعني بيروح جاي بقى كاحح، يعني اللي هو بيكح مره واحده بقى، فبيطلع الهواء كله اللي في الرئه، تمام. اجينست كلوزد جولايتس. الجولايتس دي اللي هو لسان المسمار اللي بيكون فوق الترقيه، تمام. فهو قافل الترقيه اصلا، تمام. فساعه ما بيطلع الهواء كله مره واحده، بيروح فاتح مره واحده، فبيدينا اللي هو الصوت بتاع الكحه ده، اللي هو التستين كده في ساوند، ماشي. فايلنت، تالت فيز بقى فايلنت ريليس اوف اير فولوينج اوبننج اوف جولايتس. هو ما بيروح مطلع الهواء كله مره واحده، فالجولايتس تكون مفتوح مره واحده، فيدينا اللي هو الساوند بتاع الكحه ده،
تمام. الكاف بقى ممكن يكون اكيوت او سب اكيوت او كرونيك. عندنا مثلا هنا كده، يعني هنا 3 وهنا 8. تمام. اقل من 3 ويك دي بتكون اكيوت. تمام، اكيوت. ما بين ال3 وال8 دي بيكون سب اكيوت. تمام. اكتر من 8 اسابيع بتكون يعني شهرين بتكون كرونيك. تمام. يبقى الاكيوت اقل من 3 والسب اكيوت ما بين 3 و8. كرونيك بتكون اكتر من 8. تمام. عندنا بقى التايب بتاع الكاف. يعني ايه التايب بتاع الكاف دي؟ اللي هي يعني ايه ناشفه ولا معاها بلغم او كده. فكل نوع هيختلف الدواء، حسب كل نوع هيختلف الدواء. يعني هي نون بروتكتيف كاف، ما فيش معاها اللي هي الكحه الناشفه، فما فيش معاها سكريشن او كده، دي بتكون في السموكرز يعني. تمام. فانت كده هتديله انتي تصف يعني ايه، هتوقف الريفلكس بتاع الكف خالص، فما فيش مشكله. تمام. اما بقى لو هي برودكتيف يعني مع سكريشن وكده والسبيوتم وكده، فهندي حاجات بقى تدوب السكريشن دي. لا اما نديله اكسبكترانس، حاجه تطرد البلغم اصلا، او حاجه تدوبه. تمام. فيكون سهل ان هو يخرج بره الجسم. تمام. بس في حاجه بقى ما ينفعش مثلا يكون عنده برودكتيف كاف واديله انا انتي تصف، دي كونترا انديكيشن. لان هو مثلا بيكون الرئه وكده مليانه افرازات، فهو بيحاول يخرج الافرازات دي، فانت ما ينفعش تديله انتي تصف فتوقف الريفلكس اصلا. فكده يعني كده المشكله بتكبر اكتر كده، انت ما حلتهاش يعني. لو هي بروتكتيف كاف ما ينفعش ندي انتي تصف. تمام. هنتكلم بقى عن كل جروب. فينا البريفر. عندنا هنا الانتي تصف used in treatment of non-productive cough. زي ما قلنا بتستخدم في non-productive cough وكونتر انديكيشن في البرودكتيف cough. تمام. الانتي تصف بقى تشتغل على الانتي ريسبتورز، في بيشتغل على البريفر وفي بيشتغل على السنترال. تمام. البريفرال انتي تصف دي اللي هو شويه يعني مثلا شويه حاجات كده مش ادويه، يعني مش حاجات يعني ادويه مصنعه اكتر. يعني مثلا الفولتاي الاولى اللي هو والمنسول ده اللي هو النعناع، واللايكورش ده اللي هو اسمه ايه يا رب اللي هو في بتاع رمضان ده، العرق السوس. تمام. عرق سوس. ممكن بقى تاخدها على هيئه سيرب او تابلت او هوت ستيم. هوت ستيم ده بتاخده ازاي؟ يعني بيجيب طبق كده فيه ميه سخنه وبتستنشق الهواء السخن. ممكن تحط مثلا مع الهوت ستيم ده نعناع او حاجه زي كده، يعني بتسهل الدنيا. طب هي بتخش بقى تعمل ايه عشان نمنع الكاف ان هو يحصل؟ بتيجي على الريسبتورز كده وتعمل سكريت سين ميوكس. يعني سكريت سين ميوكس، مش بيكون ميوكس اللي هو التقيل ده، يعني بيكون حاجه كده ترطب، ديميولسنت يعني حاجه ترطب كده. فتيجي على الريسبتورز، فتيجي مثلا على الريسبتورز هنا فهي تيجي تحط طبقه سن كده، فطبقه سن من ميوكس مثلا او كده او من بخار الميه، فيمنع ان الريسبتور يحصل له اريتيشن او كده. تمام. وبيكون دي بيستخدم في يوسفل في السورس روت والرانجيتس والتركيا برونكايتس. تمام. عندنا بقى واحد كمان بيشتغل على البريفرال، بس بيشتغل على الاثنين، بنزوتات ماشي، كيميكال ريليتد تو لوكال انستيزيا. بس ده بيعمل بقى لوكال انستيزيا اصلا. يعني مثلا بيعمل لوكال انستيزيا عند الريسبتورز، فما بيخليهاش تستجيب. يبقى بيعمل بريفرال افكت اون ريسبتورز، وكمان بيعمل بقى سنترال افكت اون كاف سنتر. يعني بيطلع فوق عن السي ان اس وبيعمل لي، يعني بيشتغل على الاثنين. تمام. عندنا بقى اللي هي الحاجات اللي هي بتشتغل سنترال، دي حاجات اي حاجه عموما بتشتغل على السنترال نيرفس سيستم بيكون لها يعني عيوب كتير. يعني ممكن مثلا يحصل منها ادمان وكده. ممكن كمان تاثر على الريسبيراتور سنترز. هو الريسبيراتور سنتر عموما بيكون جنب يعني بص هنا، الريسبيراتور سنتر بيكون جنب الكاف سنتر، فهي حاجه بتشتغل على الكاف، فسهل انها يحصل منها ريسبيراتوري ديبريشن. يعني ريسبيراتوري ديبريشن يحصل فشل في التنفس فيموت اصلا لو هو خد اوفر دوز او كده. تمام. عندنا بقى العله ديت بقى اللي هو اول واحد مثلا اللي هو الكودايين، ده جاي من العله بتاع المورفين بقى اللي هو بيحصل منه ادكشن وكده، اللي هو المسكن يعني بيحصل منه ادكشن.
فبس السويد دي صوره اقل شويه، يعني متصنع منه مثلا او حد من اخواته. تمام. يبقى الكودايين هو ناتشر اوبيد انتتصف ويز مودريت انالجيزك افكت، ليس ادكتيف يعني اقل ادمان، وليس كونستيبيتنج، وليس انالجيزك، وليس ريسبيراتوري سنتر يعني ما بيعملش ريسبيراتوري سنتر ديبريشن زي المورفين، بس برضك بيعمل. تمام. عندنا بقى الدوز بتاعته بتكون 15 مللي جرام اولاري، بيتاخد كهيئه اورال يعني تابلت. تمام. السايد افكت بتاعه بقى هنشوف بيعمل ايه. يعني اي حاجه بتقولنا زي ما بتاثر على السي ان اس بيكون مشاكلها كتير. دراونس وبارادوكسال اكزايتمنت في الشيلدرن، خصوصا اللي بيكون عمرهم اقل من 6 سنين. بارادوكسال اكزايتمنت يعني بيكون الطفل مصار كده، يعني ما بيكونش عارف يقعد مثلا او كده، بيكون مصار، ما يعني واخد حاجات بتشتغل على السي ان اس، فبيكون الطفل مصار وكده دايما. ومايل ديبندنس اللي هو الادكشن، يعني بيحصل منه ديبندنس فبيكون عايز ياخده على طول، يعني حصل منه ادمان. وكونستيبيشن اللي هو الامساك يعني كده في كرونيك يوز. وطبعا ريسبيراتوري ديبريشن زي ما قلنا، لانه هو الكاف سنتر جنب الريسبيراتوري سنتر. تمام. يعني في بقى واحد منه بقى فلوكوداين، ده بنستخدمه برضك اكتر من الكوداين شويه، لانه هو سيمي سينثيتيك، يعني ايه معدل شويه من الاوبيد ديريفاتيف، والليس ادكشن، وبالدوز بتاعته بتكون 10 مللي جرام اولر. تالت واحد عندنا الناركوتين، والديكسا ديموتروفين والديكسا ميتوتروفين. تمام. والليفو بروبوكسيهين، ليفو بروبوكسيهين. ماشي. يبقى ديكسا ميتوتروفين ده اللي بيستخدم كتير على فكره في الادويه. تمام. يعني هتلاقي الماده الفعاله دي بتاعته موجوده على كتير. ماشي. ناتشرال اور سيمي سينثيتيك اوبويد، يعني بيكون ناتشرال اور سيمي سينثيتيك زي الفلوكوداين. يعني احنا بنحاول اللي بعد الكودايين او الاوبويدز يعني بنحاول نخليها ليس ادكشن وكده، عشان ما يحصلش منها يعني ادكشن وكده، فدي بتكون مشكله جامده يعني. تمام. يبقى الناركوتين والديكساتمورفين والليفوبروكسيفين دول زي الفلوكوداين. عندنا رابع واحد بقى اللي هو البيبزيدات، اللي هو الموجود منه بقى الفينوسيازين. تمام. هنراجع بقى على الانتيتاسيف كده عموما. قلنا بتستخدم في تريتمنت في النون برودكتيف كاف، وكونتر انديكيشن في البرودكتيف كاف، اللي بتشتغل لما بتشتغل على البريفرال سنتر اللي هي موجوده عند اللنج، او السنتر نيرفس او السنتر انتيتاسيف اللي هي موجوده فوق في المظله. تمام. اول حاجه اول جروب يعني من الادويه اللي هو الفولتايل اويل والليكوريش وجيفن از السيرب او تابلت او هوت ستيم. تمام. وده بيزود ايه؟ بيزود بيخلي البرونكايت تعمل سين ميوكس كده على الريسبتورز كده، فتلطفها كده وتهدي الدنيا يعني. وده يوسفل في السور ثروت اللي هو يعني وجع الصور كده، واللارنجايتس، وكمان التراكيا برونكايتس لو في التهاب في الشعب الهوائيه يعني وكده. تاني واحد اللي هو البنزودات، وده طبعا قلنا بيشتغل على الاثنين، اللي بيعمل انالجيسيك افكت على البريفرال ريسبتورز، وكمان بيشتغل على وكمان بيشتغل على السنتر. تمام. يعني خلي بالك من ده، البنزودات بيشتغل على الاثنين بريفرال والسنتر. السنتر انتيتاسيف اللي هو الناركوداين، وده صوره من المورفين يعني، بس اقل منه، يعني ان هو بيعمل اقل من هو نعمل ادكشن او الريسبيرتو سنتر ديبريشن، بس بيعمل برضه لو خد مثلا، لو لخبطت مثلا وخد دوز زياده او كده. الدوز بتاعته 15 مللي جرام، تاخد على هيئه اورال او تابلت يعني. سايد افكت دراونس وبارادوكسال اكزايتمنت في الاطفال، ومايلد ديبنس اللي هو الادكشن يعني، والريسبيرتو سنتر ديبريشن. الفلوكوداين ده سيمي سينثيتيك، وبيكون اقل منه شويه، يعني بيكون اقل ادكشن منه، اقل من الادكشن من الكودايين، والدوز بتاعته 10 مللي جرام. الناركوتين والديكسادومتروفين والليفوبروكسيفين دول برضك زي الفلوكوداين، يعني اقل ادكشن وكده ومعدل يعني. والرابع واحد البيبزيدات، والموجود منه فينوسيازين. تمام.
ديت الموجوده بقى دي الحاجات دي الموجوده في السوق، اللي هي البيبسيدات اللي هو الانتيتاسف ماشي، وفلوكودايين، وبتروح بتحط معاه حاجات ايه يعني، اللي هو الحاجات اللي هي في السيرب، يعني لو هي سيرب او كده اللي هو بيتشرب، فممكن تحط حاجات معاه، حاجات مضاد للرشح، حاجات تعمل فازو كونستريكشن. الانتي هيستامينك ديت برضك بتعمل فازو كونستريكشن، يعني كاربونوكسامين ديت بتعمل انتي هيستامينك، تمام، عشان الرشح وكده يعني. والابيفيدرين ده بيعمل فازو كونستريكشن ماشي. والديكساميثورفين دي برضك اللي هو الانتيتاسيف، وممكن بيزودوفيدرين ده هيعمل فازو كونستريكشن برضه. كربونوكسامين ده انتي هيستاميني، تمام. ديت الصوره ديت اللي هي بتاعت اللي هو الهوت ستيم انهاليشن. بيجيب طبق ميه سخن كده، وممكن تحط فيه مثلا ورقه نعناع او حاجه وفوطه كده عشان يستنشق بخار الميه كله، تمام. ديت بقى الحاجات اللي هي الاوبويدز وكده، اللي هي بتعمل سنتر، اللي بتشتغل سنتر انتيتاسيف، دي بيحصل منها ادمان. فالمدمنين بيجي ياخدوا الدواء اللي هو بتاع الكحه ده عشان يشربوه كده، يعني يلطف الدنيا معاهم شويه يعني. فبيقول لك لما تقف في الصيدليه اول يوم وحد يجي يقول لك عاوز الدواء ده لامه التعبان، هو جاي ياخد بقى ايه الحاجات اللي بتشتغل سنتر انتيتاسيف، فطبعا بتدي له كل الكميه الموجوده عنده. عن تاني جروب بقى من الادويه اللي هو اكسبكترانس، الترداد البلغم، دراج ذات هيلب اكسبلش، يعني اللي بتساعد على خروج السبيوتم، حاجات يعني ترددات للبلغم، بتطرد ايه، بتطرد السبيوتم من اللنج. ازاي بقى؟ احنا مثلا حاول ارسم كده يعني التراكيه. عندنا بقى البلغم هنا بيكون موجود كده مثلا، حته كده بتكون الفاسكوستي بتاعتها عاليه، اللزوجه بتاعتها عاليه كده، ولازقه كده هنا، فانت مش عارف تخرجها. فاحنا نعمل ايه بقى؟ نروح جايين مزودين الاماونت بتاع السكريشن، نزود السكريشن. هتقول لي طب ما كده الدنيا هتبوظ اكتر. لا، لو انت مثلا سديت هنا، جبت مثلا ميه او هنا، يعني زودت السكريشن شويه، فهتيجي الكف هنا، فتروح مخرجه الدنيا دي كلها، تمام، فهتاخدها معاها، تمام. هو ده الميكانيزم بتاعه يعني عموما. فانت عاوز تعمل ايه؟ فانت عاوز تزود السكريشن بتاع الموجوده يعني. فانت لو زودتها هتخلي الدنيا يعني هي الفيسكوستي بتاعتها عاليه شويه، فهتقللها، تمام. فتكون تعرف انها تخرج يعني. الميكانيزم بتاع الاكشن بتاعه سكريشن، بيزود السكريشن اوف سموثنج بروتكتيف ميوكاس، وده بيسيديت اكيوت انفليمد ميوكاس، يعني كمان بيسكن الميوكوزا اللي هي الملتهبه ديت. والليكوفاي تنشس سكريشن، ليكوفاي يعني بيخليها سائله اكتر، تمام. فبيكون ايزي تو اكسبل، يعني بتسهل انك تخرجها. عندنا بقى اربع جروب من الادويه، هناخد الاول والثاني والرابع مع بعض، تمام، لان هم شبه بعض يعني على طول، ونسيب التالت ده هناخده لوحده، تمام. عندنا اول حاجه الكالاين صوديوم كالسيوم اسيتيت ستريت، تمام. الكالاين صوديوم بوتاسيوم اسيتيت ستريت، ده بيعمل ايه؟ زي ما قلنا احنا عايزين نوصل في الاخر، احنا عايزين نزود البرونكال سكريشن، وهي بقى ايه، لما تزيد وكده فيكون هنعرف عشان كده، فهم لما يكح او كده فيكون سهل ان البلغم يخرج. عشان كده ما ينفعش ندي انتيتاسيف. لو انت بقى مثلا جيت هنا واديت انتيتاسيف، فهو اصلا عايز يخرج الحاجات دي، فهو مش عارف، يعني هو اللي بيخرجها، الحاجه الوحيده اللي بتخرجها هو الكف. حتى لو هي مثلا كانت سهله او كده، سهله انها تخرج، لو انت وقفت الكف او كده فهو كده مش هيخرج، فاهم؟ اتمنى تكون فاهم الحته دي يعني. ميكانيزم كونفيرت تو بايكربونات، ولما يتحول للبايكربونات اللي هو الاسيتيت ستريت ديت، فهتحول البايكربونات، فده هيزود البرونكال سكريشن، تمام. يوز في الاكيوت برونكايتس والبرونكال ازمه، هما الثلاثه اللي احنا هنتكلم عنهم دلوقتي بيستخدموا الثلاثه مع بعض، اكيوت برونكايتس برونكال ازمه، اكيوت برونكايتس برونكال ازمه، عشان كده قلت نحطهم مع بعض. تاني دواء ده النيزنت سيرب امباكت امونيوم كلورايد، تمام.
يعني من اسمه اصلا نيزيا، اللي هو بيعمل نيزا وفومتنج. هو ده لما بيتاخد على هيئه على هيئه لارج دوز، يعني انت لو اديته في لارج دوز هيعمل يعني هينديوس النيزيا والفومتنج. لو انت اديته بقى بسمول دوز فده هيشتغل كاكسبكتورانس، يعني احنا بنديها له في لو دوز. ليه بقى؟ عشان يبدا بيعمل اريتيشن للجاستريك ميكوزا. فاكر لما قلنا في اول سلايد لما قلنا هنا، بص لما قلنا ممكن الريفلكس يجيله من الاستومك او من الاير، هو جاي الجزء هنا من الاستومك. تمام. لما بتديله اللي هو السيرب ده فبيجي منه الاستيميوليشن. تمام. هو بيشتغل على الحته دي بقى، اللي هو اللي بيعمل جاستريك اريتيشن بالجاستريك ميكوزا، بيعمل ريفلكس بيزود البرونكال سكريشن زي ايه الجيفونسون. تمام. الجيفونسون ده برضك بيشتغل على ده نوع الدواء يعني. تمام. ويوز في الاكيوت برونكايتس والبرونكال ازمه. تمام. عندنا بقى الجيفونسون بقى ميكانيزم بيزود البرونكال سكريشن، ومعاه كمان حاجه كمان مايكروسيلاري كليران، بيزود المايكروسيلاري اللي هي السيليا الموجوده في البرونكال، يعني بتكون اللي هي الاهداب كده، حاجه كده زي الاهداب كده بتكون كده موجوده، فهي بيزود حركتها، بتكون بتقعد تتحرك يمين وشمال علشان تخرج البتاع، فهو بيزود حركتها فبيزود الكليرنس بتاعها. تمام. فبيخرج الدنيا، وعشان كده هو طارد للبلد. تمام. فيوز بارتك اكيوت برونكايتس والبرونكيال ازمه، دول بيستخدموا في الحاجات الاكيوت. عندنا واحد بقى اللي هو الصلاين صوديوم بوتاسيوم ايودايد، ديت اللي بتستخدم في الحالات الكرونيك، الحالات اللي هي الكرونيك يعني هي كرونيك برونكايتس. هنشوف بقى بيشتغل ازاي. الصلاين صوديوم بوتاسيوم ايودايد اللي هو اليود. تمام. سكريت ان اول اوكسجراين جلاند، بيفرز في كل الاوكسجراين جلاند اللي هي اللي بيكون لها ضغط. تمام. بيكون لها ضغط او قناه يعني بتصب فيها الافرازات بتاعتها. تمام. فبيعمل اريتيشن، بيخليها يعني بيعمل لها ستيميوليشن يعني، فبتزود السكريشن منها البرونكال سكريشن بتزيد كمان. بس كمان عندنا كمان ميكانيزم كمان اللي هو صوديوم بوتاسيوم ايودايد، كمان بيشتغل لي مايكوليتكس، يعني لان في انزيمات بروتوليتيك انزيم، يعني هو انزيمات بتكسر البروتين بتاع السبيوتم، فما بيكسره فبيكون سهل يعني، فكده بيشتغل كمايكوليتكس. يعني ده بيشتغل كاكسبكتورانت عن طريق ان هو بيزود لي البرونكال سكريشن، وكمان بيشتغل كمان كمايكوليتكس عن طريق ان هو معاه انزيم يعني بتكسر السبيوتم. تمام. يعني كده بيشتغل الاثنين كاكسبكتورانس وكبروكلوريتك. هتقول لي طب ما هو حلو كده وما نستخدموش ليه؟ هنلاقي لان له سايد افكت كتير. احنا بنستخدمه في ايه بقى؟ في الكرونيك برونكايتس، وكمان في الاذر ان هايبر ثايروديزم يعني هرمون الثيرويد عالي قوي. طب هو اصلا الثيرويد بيخش في اليود. تمام. فانا لو انا اديت لك يود اليود مثلا اللي هو الاي تقريبا، مش عارف المهم يعني انا اديتك يود فالمفروض ايه ان انت هتزود لي ايه انتاج الثيرويد، صح؟ الثيرويد هرمون. لا فكده مش هيعالج الهايبر ثايروديزم ده، كده هيزودها. لا بقى، هو لما انت تبدله اليود فهو بيخش بيمنع ان الثيرويد انها تفرز الثيرويد هرمون. تمام. مش عليك الميكانيزم بتاعها، بس خليك عارف ان هو بيستخدم في حالات الهايبر ثايروديزم. تمام. بيعالج حالات الهايبر ثايروديزم، يعني كده بيستخدم في حالات الكرونيك برونكايتس والهايبر ثايروديزم. تمام. عندنا بقى السايد افكت بتاعته ريسبيراتوري اريتيشن، قلنا هو بيعمل ريسبيراتوري اريتيشن اصلا، فما ينفعش كده دي يعني هو كونتر انديكيشن، عشان كده احنا عاملينه لحالات الكرونيك بس. فبياخد في الاكيوت برونكايتس ممكن الازمه كونترا انديكيشن، ما ينفعش اديله خالص. عندنا ممكن يعمل هايبر سنسيتيفيتي، يعني ممكن يحصل منه هايبر سنسيتيفيتي رياكشن وكده، يعني يكون عنده حساسيه من اليود وكده، يحصل حساسيه. ايوديزم بقى اللي هو يعني التسمم بتاع اليود، لو انت اخدته لمده طويله قوي يعني، فاليود ده بيعمل بقى اعراض صداع، هيدك، وكونجكتيف، والحاجات بقى كلها علاقه بالافرازات، يعني الكونجكتيفايتس في العين، راينايتس اللي هو الجيوب الانفيه وكده، وساليفري ادينايتس بتاع
الالتهاب يعني في الغدد اللعابيه، وجاسترايتس في الجي اي تي وكده يعني، في المعده. وكمان بيعمل كمان حاجه كمان، كلها حاجات يعني مش سهله، فعشان كده ما بيستخدموش كتير. سبيريت اوف انفكشن ان بالمونري تي بي، لو هو عنده شخص عنده تي بي اللي هو السل يعني، فده يخلي لو انت تاخده كمان فيعمل ريسبيراتوري اريتيشن وكده، فهيزود الدنيا اكتر، فهيخلي ان التي بي تنتشر كتير في اللنج. تمام، اتمنى يكون ده مفهوم. هنراجع عليه بقى كده، هنراجع عليه كله كده خفيف كده. الاكسبكتورانس قلنا الحاجات اللي هي بتساعد على طرد البرد عن طريق ان انا ازود السكريشن، هيكون ووتري اكتر كده، فسهل يكون ان هو يخرج. تمام. قلنا اول واحد الالكالاين بوتاسيوم سيتريت، اسيتيت سيتريت، ده بيتحول للبيكربونات وبيزود البرونكايل جلاند سكريشن. تمام. وبيستخدم في الاكيوت برونكايتس وبرونكال ازمه، اللي هو نزلت سيرب امباكاكا امونيوم كلورايد، ده بيعمل ايريتانت جاستريك ميكوزا. تمام. فما يعمل ايريتانت جاستريك ميكوزا هيعمل ريفلكس، يعني ايه كريفلكس، فهيزود البرونكال سكريشن. اللي هو الجيفونسون، اللي هو من الدواء كمان الجيفونسون. تمام. يوز اكيوت برونكايتس وبرونكال ازمه. الجيفونسون بيشتغل على حاجتين، بيزود البرونكال سكريشن طبعا، وكمان مايكوسيلر كرينانس دي اللي هو بيزود الحركه بتاعت السيليا يعني. يوز الاكيوت برونكايتس وبرونكال ازمه. تمام. الصلاين بقى صوديوم بوتاسيوم ايودايد، اللي بيسكريت في الاولوكزوكوراين جلاند، وبيعمل لها اريتيشن، فلما بيعمل لها اريتيشن فبتزود السكريشن بتاعتها، منها البرونكال سكريشن، وكمان ما ننساش ان هو بيشتغل كمايكوليتكس. تمام. يوز في الاكيوت برونكايتس والكرونيك برونكايتس والهايبرثايروديزم. السايد افكت بتاعته بقى قلنا بيعمل ريسبيراتوري اريتيشن، فما ينفعش اديه في الاكيوت برونكايتس وبرونكال ازمه، وبيعمل هايبر سنسيتيفيتي، والايوديزم اللي هو يعني التسمم باليود يعني لو بالذات او كده، فبيعمل هيدك. والحاجات بقى اللي هو الجلاندز مثلا، اللي هي الافرازات بتاع الجلاند الباقيه، اللي هي كونجكتيفايتس اللي هي في العين، التهاب في العين، راينايتس، الجيوب الانفيه، ساليفر ادنايتس، التهاب في الغدد اللعابيه، جاسترايتس في المعده وكده. وكمان يعمل سبريت انفكشن لو هو الشخص ده عنده تي بي. تمام. ديت اللي هي الادويه الموجوده عندنا. اخر جروب بقى من الادويه، اللي هو الثالث جروب، اللي هو المايكوليتكس اللي هي المذيبات بتاع البلغم. احنا بنعمل ايه؟ عايزين ندوب البلغم، يعني نكسره. يعني ايه؟ لو كسرناه مثلا، لو هو جزء كبير مثلا، حته كبيره، لو احنا كسرناه كده بقى 3 حتت مثلا كده، فيكون سهل ان هو انت تخرجه، احسن ما هو يعني كان حته كبيره. تمام. فالميكانيزم بتاعه اليوز بتاعه يعني ميكانيزم ديزولف وبريك داون للميوكاس، فيقلل الفيسكوسيتي بتاعته، فيكون ايزي تو اكسبيل. بس انا بقى لازم ان انا اعمل له بريك داون الاول. تمام. اكسره. يوز تريتمنت اوف ريسبيراتوري كونديشن وذ اكسسيف اور سيكنت ميوكاس، يعني انت مش قادر اصلا تخرجه او كده، فانت بتعمل ايه؟ بتكسره الاول، فلما تكسره هيكون سهل ان هو يخرج. السي او بي دي اللي هو الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، دي مجموعه يعني من الامراض كده، السي او بي دي ماشي. البرونكيال ازمه والبرونكوستيزيس والسيستيك فايبروز. تمام. عندنا اول جروب من الادويه هنجمعهم مثلا ايه في A B C ونعدي الدي وناخد الاي. تمام. عندنا الاي، عندنا هنا دوايين، اسيتايل سيستين وابروكسول. تمام. عندنا الاي يبقى الاي اسيتايل سيستين وابروكسول، البي بروموهكسين، والسي كاربوكسيستين، والاي ايردوستين. تمام. يبقى الايه اسيتايل سيستين وابروكسول، والبي بروموهكسين، والبي كاربوكسيستين، والاي ايردوستين. تمام. كده مجمعين هم. عندنا بقى نشوف الميكانيزم بتاعه. السبيوتم عموما او الميوكاس بيكون فيه مثلا في رابطه كده اللي هي بتكون تخليه اسمها ايه؟ اس باوند. تمام. اس باوند. هو بيجي بقى على ديت ويروح جاي كسرها، فلما يجي يكسرها اصلا، هو لو جه هنا مثلا وراح جاي كسر دي، كسر الرابطه دي. تمام. فيبقى كده مثلا، فخلاص كده احنا كده كسرناه، الحاجه اسهل ان هي تخرج. تمام. فيبقى
هو بريك الاس اس باوند الميوكس جلايكوبروتين، تمام. بيقلل ايه في حاجه اسمها ايه التوتر السطحي بتاع الزبيوط بتاع الحاجات وكده. فده بيقلل التوتر السطحي يعني فبيكون سهل ان هو يخرج يعني او كده، تمام. وكمان بيشتغل الميكانيزم بتاعه كمان فري راديكال، يعني اللي هو ايه فري راديكال سكافنجر، اللي هو ايه مضاد للاكسده. فهو مضاد للاكسده فهيمنع ان الخلايا تحصل لها دامج او كده. وكمان انتي انفلاماتوري، تمام. يبقى الميكانيزم بتاعه ايه اللي هو بيكسر الاس باوند الموجوده في الجلايكوبروتين او السيرفيس، فبيقلل التوتر السطحي بتاع السبيوتم وكده، فبيكون او فبيتقل فبيتجزأ الاجزاء يعني، فبيكون سهل ان هو يخرج، تمام. وكمان انتي اوكسيدنت يعني اللي هو مضاد للاكسده، وكمان انتي انفلاماتوري، تمام. فبيشتغل كمان كحمايه يعني للخلايا. يوز بقى في السي او بي دي والبرونكال ازمه بالكونستيزيس. وممكن يتاخد بقى على من خلال 2 روت، اورر كتابلت يعني او انهاليشن كده، اللي هو البخاخ اللي بيكون اللي بيتاخد في البق. في بقى كمان في استخدام بقى مهم هنا، بس ايه هو الاسيتيل سيستين. هو الاسيتيل سيستين بس بيخش لو في واحد مثلا انتحر او كده وخد باراسيتامول. الباراسيتامول اللي هو الموجود مثلا اللي هو موجود في الباراسيتامول، فلو خد الدواء ده كان هو ينتحر وكده، فاحنا ممكن نديله اسيتيل سيستين. ده اسيتيل سيستين اللي هو الانتي ضد بتاع الباراسيتامول، تمام. فهو بيستغل الباراسيتامول انديوست هيباتوتوكسيستي اورالي، فاهم. فهو بص هو يعني ايه ما عليك ان الحوار ده لسه هتاخده بعدين يعني في السي ان اس تقريبا. فهو ده الانتيدوت بتاع الباراسيتامول، ماشي. لو حصل منه التوكسيستي من الباراسيتامول فده يعمل له سيستين، فده الانتيدوت بتاعه. عندنا بقى التاني جروب من الادويه اللي هو الاميلويد. ده دايوريتكس يعني بيشتغل اكتر على المضاد يعني بيشتغل اكتر على الميه والصوديوم، تمام. فده بيقلل الووتر والصوديوم ابزوربشن انتو بالمونر ابيثيليوم باي بلوك الصوديوم تشانل، تمام. يعني بيقلل الصوديوم ابزوربشن، فكده بيخلي فكده بيزود يعني ايه بتخلي الزبيوت يعني بيفرز اكتر ميه، تمام. فده بيقلل الفيسكوستي بتاع الزبيوت، تمام كده. يبقى بيستخدم في حالات السيستيك فايبروز. عندنا بقى حاجات بتشتغل على الدي ان ايه، درونيس الفا ريكومباين هيومن دي ان ايه. يعني مثلا عندنا مثلا الدي ان ايه كده، فهو بيكسر اللي هي المسؤول عن انتاج السبيوتم يعني. فهو بيروح يشتغل ويكسر الدي ان ايه ده اللي هو المسؤول عن انتاج السبيوتم ده، بيكسروا الاجزاء يعني. كده بينتج لنا كمان السبيوتم بيكون مكسر اصلا، تمام. بيستخدم في حاله السيستيك فايبروز. يبقى نقول المايكوليتكس تاني، احنا بنشتغل على ايه؟ عايزين ندوب او بريك داون ميوت، فهتقلل الفيسكوستي بتاعته فيكون ايزي تو اوكسيبل. يوز تريتمنت اوف ريسبيراتوري كونديشن وذ اكسسيف اور سيكنت ميوكاس، لما يكون الميوكاس تخين كده. في حالات السي او بي دي والبرونكال ازمه بيكون ستيسيس والسيستيك فايبروز. اول جروب بتاع الادويه اللي هو بيشتغل على اول تلاتة اللي هو السي او بي دي والبرونكال ازمه والبرونكوستاز. تاني جروب اللي هو بيشتغل على السيستيك فايبروز. اول جروب قلنا في قلنا مجمعين في اي بي سي اي، تمام. نعدي دي يعني الاي اسيتيل سيستين وابروكزول، وكمان البي بروموهكسين والسي كاربوكسيستين، والاي ريدوسيستين. ده بيكسر الاس باوند الموجوده في الجلايكوبروتين بتاع السبيوت، فيقلل التوتر السطحي بتاعه كمان. وكمان بيشتغل كانتي اكسيدنت وانتي انفلاماتوري. بيستخدم في حالات السي او بي دي والبرونكال ازمه والبرونكوستاز، فممكن يتاخد اورال او انهاليشن. وقلنا السيستين بيستخدم في حالات الباراسيتامول توكسيستي. عندنا بقى اللي هو الاميلويد ده دايوريتكس، فبيشتغل على الصوديوم والميه يعني، تمام. فده بيمنع امتصاص الصوديوم عن طريق انه بيقفل الشانل بتاع الصوديوم، فهيخلي هيخلي الدنيا السكريشن يعني بيكون سين اكتر يعني فيها ووتر كتير، فهيكون هيقلل الفيسكوستي بتاع السبيوت. وده بيستخدم في حالة السيستيك فايبروز، تمام. ودورنيز الفا بيشتغل على الدي ان ايه، فبيكسره، فبيكون السبيوت اصلا متكسر او كده، فبيكون سهل ان هو يخرج. فبيستخدم برضه في حالة السيستيك فايبروز. عندنا اللي هو
الادويه الموجوده ترايسولفان اللي هو الامبروكسول، مايكوليتكس، والبايسولفان ده اللي هو البروموهكسين. تمام. عندنا بقى الحاجات اللي هي اللي بتستخدم مع الكف. تمام. يعني انت ممكن تحط حاجات مع الكف زي ما قلنا مثلا في اول، يعني قلت حاجات بتحطها كمضاد للرشح او كده. تمام. اللي هو الاوفر سكونتر ميديكيشن يوزد ان كومن كولد وكاف. يعني واحد عنده برد وكمان مع البرد ده كحه. تمام. فهتديله الحاجات اللي انت تصف اللي هو قلت لك اللي هو ديكساترومورفين وكمان الاكسبكترانس جيفونسون. تمام. والمايكوليتكس بروموهكسين. تمام. في حاجات بقى زياده كمان تحطها، يعني ممكن تحطها كمان مع اللي هو الدواء اللي هو السيرب مثلا او كده، او تاخدها كمان مع ده ادويه الكحه يعني. البرونكو دايليتر حاجات بتوسع الشعب الهوائيه اللي زي التريبتوران. تمام. ودي كونجستنت اللي هي الحاجات مضاده للاحتقان. تمام. اللي هو الفينايل فرين وبزوده في هيدرين. تمام. بزوده في هيدرين. ماشي. في فينايل فرين وبزوده في هيدرين. تمام. عندنا حاجات بقى اللي هي الانتي هيستامينيك اللي هو دايفينايل هيدرامين. تمام. انتي هيستامينيك دايفينايل هيدرامين. وحاجات انالجيسيك اللي هو كمسكن، بتاخد مسكن يعني باراسيتامول او البروفين. تمام. يبقى هي اصعب يعني الديكونجستانت في فينايل فيلين وبزوده في فيدرين، والانتي هيستامينيك في دايفينايل هيدرامين. الديس العيوبه بقى مثلا او كده، هو يعني يفضل اصلا انك يعني هو لو عنده كحه اديله دواء، يعني اديله شوف الكحه اللي عنده دي نوعها ايه واديله دواء ليه. عنده مثلا الشعب الهوائي عنده ضيقه او كده اديله برونكو دايليتر. عنده مثلا احتقان اديله حاجه مضاده للاحتقان. جسمه بيوجعه اديله مسكن. تمام. يعني ما تاخدش كل حاجه مع بعض، ما تاخدش كل حاجه ميكس يعني مع بعض. يعني يوز السايد افكت بتاعه يوز اوف unnecessary medication in this mixture better to treat each symptom separately. يعني كل عرض لوحده، عالج كل عرض لوحده. ماشي. الريسك سايد افكت في دراج انتراكشن، انت بتاخد ادويه كتير ممكن يحصل انتراكشن زي مثلا الديكونجستانت ديت ممكن تعمل دراج انتراكشن مع العيانين اللي هم اللي عندهم ضغط، او الحاجات العيانين اللي هم مش على ماو انهبيتور ده بيستخدم في علاج الاكتئاب وكده يعني. تمام. يبقى بيعمل الديكونجستانت ممكن تعمل دراج انتراكشن مع مرضى الضغط، والمرضى اللي هم بياخدوا ادويه للاكتئاب يعني. تمام. بس كده تقريبا. التوسكان ده اللي هو الموجود كتير يعني، في اللي هو الجيفونسون كاكسيبوكترانت، والديكساترومورفين اللي هو اللي بيشتغل كانتي تصف. والحاجات بقى مضاد للاحتقان او انتي هيستامينيك اللي هو ايفيدرين. ماشي. وكمان اللي هو دايفينايل هيدرامين انتي هيستامينيك ده في التوسكان. ماشي. وده اللي هو الاوزبكت جيفونسون كاكسيبوكترانت. وكمان واخد بوتاسيوم سيتريت اللي هو كان كأول جروب لو تفتكر كده. وكمان اللي هو واخد كمان برونكو دايليتورز اللي هو يعني موسع للشعب الهوائيه معاه. ودايفينايل هيدرامين انتي هيستامينيك. عندنا اللي هو الاوبلكس ده صوديوم بنوزات اللي هو كاكسيبوكترانس يعني بيزود السكريشن. والجيفونسون بردك كاكسيبوكترانس. والاوكسامايزين ده اللي هم انتي هيستامينيك يعني، والباراسيتامول كمسكن يعني. فاهم. وبس كده يا شباب. اتمنى اكون حاولت افيدكم يعني او كده يعني. والسلام عليكم ورحمه الله.